هالوم تحطمت ايام من اول شهيره. الله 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 على هالكلمات. اتوقع انه واضح عن وش بنسولف الحين عمر. راح نسولف مستمعينا عن مهرجان المزاينه ببديه للحيران الثالث وتفاصيلها بشكل اعمق مع ضيفنا في هذه المحطه علي بن سالم بن سعيد الحجري، مساعد المشرف العام للجنه المنظمه لمهرجان مزاينه تبديه للحيران الثالث. نصبح عليك بالنور والخير. يا هلا وسهلا، الله يصبحكم بالرضا والعافيه، الاخت شيماء والاخ عمر وجميع الاخوان في قناه الشبيبه والمستمعين على الوطن العربي وارض عمان الحبيبه، الله يحفظكم. ويحفظك يا رب العالمين. يمكن نحن شوي معانا فضول خلال هذا المهرجان وايضا التنظيم اللي موجود معاكم هناك في بديه. جزاكم الله خير ومشرفينا بصوتكم الطيب، وقناة الشبيبة دائما هي المبدع واجب تواصلها لدى المحافظات والولايات والمواطنين في كل فعاليات. واجب طال عمرك. أول شيء طبعا قبل لا نبدأ شاهدنا قصيد الشاعر عمر ما شاء الله. خلاص صار شاعر. هو يحفظكم إن شاء الله. الله يخليكم عليك زود ويحفظك يا رب. خلينا في البداية نسولف عن هذا المهرجان من بداية التنظيم لغاية اليوم. نعم، أول شيء طبعا احنا نريد نقدم كلمة شكر على القائمين بهذا الموضوع. أول طبعا شيء نشكر الشيخ حميد بن محمد بن حميد برميدان الحجري، صاحب الفكرة صاحب الإبداع الذي ناهض بهذه الفكرة على مدار السنوات الماضية، والآن هي كانت 2016 أيضا كانت فكرته، في 2018 كانت فكرته، والآن أيضا 2023 هي فكرته. وأيضا نشكر طبعا سعادة الشيخ السيد ماجد بن سيف البوسعيدي والي ولاية بدية على مساندته وإشرافه لهذا الموضوع. وأيضا نشكر سعادة الشيخ علي بن أحمد المشاري محافظ الشمال الشرقية لدعمهم لهذا الموضوع. جميل. هناك قبل لا نسحب هذا الموضوع أريد كلمة حق أقولها وكل من ساهم في هذا الموضوع. نعم. طبعا ايضا كلمه شكر ولا تقصر على الشكر بتزاد بكلمات اجمل، لكن ربما ينقصنا التعبير للشيخ محمد بن راشد الرشيدي. هذا رجل ساهم بسياره في 2016 وساهم بسياره في 2018 وساهم بسياره الان في هذا المهرجان ما شاء الله، مبلغ نقدي ما شاء الله. ولا بصوره من الاخوان اللي ساهموا. نعم. وقدموا دعاتهم لو ذكرتهم ربما لا يحصوا. بيزعل حد عليك اذا نسيت احد، بيزعلوا عليك بعدين. بيزعل. احنا ما ودنا يخلص اللقاء بعدين بيقول لك احد ما وجهت لي التحيه ويزعل عليك وتصير مشاكل بعدين. هذا 100%، لكن حبهم في قلبي وهم هاي مقدرين عشان نقدر نشرح للمستمع بكل تاكيد ما هو دور المهرجان وفعالياته. بالضبط يمكن هذه اهم حاجه. اي نعم. ايضا الشكر للاتحاد العماني الحجاني وعلى راسه الشيخ سعيد الخيري جزاهم الله خير، والقائمين في الاتحاد، وايضا وزاره الرياضه والشباب والثقافه، جميع الوزارات والدوائر الحكوميه سواء كانت عامه او سواء كانت خاصه في دعمها اللامحدود لهذا المهرجان وظهوره بنجاح جميل وجيد. كلما كانت تكاتف طبعا الجهات الحكوميه والخاصه والمواطن نجحت بفعاليه وعطت بشكل افضل تليق بالقائمين وتليق بالمحافظة والولاية والسلطنة على المستوى الخليجي والمستوى العالمي. بكل تأكيد. يمكن السؤال اللي حاليا جالس يدور في بالي، يعني هل المهرجان بعد ما زال قائم ولا؟ المهرجان ما بدأ، بيبدأ إن شاء الله. بيبدأ الجمعة يوم الجمعة. نعم، الآن استعدادات جالسين نستعد لتحقيق كل الأشياء والتنظيم، لكن بيبدأ بإذن الله يوم الجمعة ويوم السبت الختامي يوم السبت. لكن حنقسمناها اليومين لأنها أشواط كثيرة ومشاركين عدد كبير، ولذلك قسمناها ليوم الجمعة ويوم السبت. جميل جميل. هذه 14 و15 يكون الانطلاق الساعة 6:30 الصبح بإذن الله، 6 الصبح إلى الساعة 10. يوم السبت كذلك أيضا بيبدأ من 6 إلى الساعة 10 وبإذن الله إن شاء الله يكون تحت رعاية معالي قيس بن محمد اليوسف وزير التجارة والصناعة والتنمية والاستثمار. إن شاء الله يوم السبت بإذن الله يكون موجود معنا وبرفقة مع سعادة الشيخ المحافظ علي بن أحمد المشاري، وأيضا أصحاب السعادة والشيوخ والأعيان ومدراء الدوائر العموم
والخاصة إن شاء الله. أكيد كل التوفيق لكم، وإن شاء الله أكيد المستحق فله الناموس أكيد أستاذ علي. بس في بداية الأمر يعني عند السؤال إن نحن نعرف إن هذا المهرجان إن كان له نسختين قبل عن هذه النسخة الثالثة. يا ترى هل في اختلاف في هذه النسخة عن النسخة الأولى والثانية؟ نحن نعرف إن أي شيء يعني كل ما لا يجي يوم يتطور. يا ترى وش التطور في هذه النسخة؟ نعم، أول شيء هذا المهرجان يكون للحيران. الحيران هي كلمة تطلق للحاشي الصغير اللي هو ما زال داخل السنة. يولد في بداية 9 وينتهي عمره يكون في بداية 9 من نفس العام. نعم. هذه الحالة يسمى حوار، هذا الحاشي حوار، لأن من 1/9 و 2/9 يبدأ يطيح أخوه أو حاشي غير، فلذلك ما يعتبر حوار، يعتبر مفروض. فوضعت هذه المرة الحيران على أنها تكون خاصة للحشوان الصغار. طبعا أجمل حاشي، شكله، غاربه، مركبه، وجهه، العناية المعتنية بها بالحاشي، هذه كلها مواصفات لجنة التحكيم هي تعمل على هذه، وهذا متعارف عليه إمزايا على مستوى السلطنة وأيضا على مستوى الخليج. طبعا أكيد شكله له جمهوره، وأيضا هذا له ريع مالي اقتصادي ربما تطرق في حديث متى شفتوه. ممكن نتكلم ما هو العائد الاقتصادي المالي اللي ينفع المواطن وينفع تحريك المال داخل الدولة. أكيد. يا ترى أيضا التميز، تفضل. أيضا التميز، ما أدري أنا صوتي واضح ولا لا؟ واضح طال عمرك واضح. بالنسبة هذا التميز هذه المرة طبعا بتكون مشاركة ولأول مرة تقام طبعا شراكة بوش العرضة. وانتوا بدو ادريكم على الاذاعه، من سمعت عمر عنده شعر فعرفت انه بدوي. خلاص خبره اذا تريدوا عمر معاكم جاهز ترى. ما يقصروا ان شاء الله. بالنسبه لبوش العرضه في شوطين بيشارك بوش العرضه لافضل ناقه الزانه اللي فيها ايضا اختامها، خزامها، اشداد، اطفال، محوي. ايضا طبيعه هذه الناقه كيف مبركه، ايضا راعيها اللي يقودها ومالك هذه الناقه. طبعا ايضا لبس العماني الاساسي والتقليدي، لكن الناقه هذه ما تخاف من الجمهور، ممكنها تركب تقعد وسط الجمهور. هذه الميزه اللي نضيفت في هذا المزايا. ايضا نضيفت هذه المزايا طبعا بيكون فقرات مصاحبه في هذا الموضوع، مصاحبه طبعا معرض المؤسسات الصغيره والمتوسطه. جميل. ونشكر هيئه المؤسسات الصغيره والمتوسطه لدعمها لهذا الموضوع وشراكتهم معنا في هذا المهرجان. يكون هذا المعرض ايضا للحرفيين البائع المتجولين الحرفيين، ايضا بيكون معرض من خلال هذا المهرجان. جميل. انت نعم. الجمعة والسبت إن شاء الله، الجمعة والسبت بإذن الله تعالى. سبقتني بس في مسألة، شدني الموضوع لما ذكرت مسألة العائد الاقتصادي والمالي، فأتوقع يمكن العائد الاقتصادي والمالي اللي راح يكون للمشاريع الصغيرة والمتوسطة، أيضا الجوائز المقدمة للفائزين. نعم. أيضا البيع والشراء. البيع والشراء هذا أيضا هذا جانب اقتصادي قوي. قبل يومين على طار المهرجان طبعا أحد من الأصدقاء والأخوان أيضا اشترى بكرة عشان يشارك لها، واشتراها بمبلغ كبير تقريبا، ما ذكر المبلغ. لكن يشارك بها ويحصل بها الفوز. وأيضا اليوم أحد الأخوان طبعا من دول الخليج، 2 من الأخوان وصلوا إلى الولاية، إلى المحافظة، وأيضا القادمين أكثر طبعا على أنهم يشوفوا ويقدروا يشتروا. ربما يكون الشراء قبلها بساعات ويتم الإعلان عنه وعشان يشارك بها، وفيه اللي ممكن يشتري بعده. هذه المبالغ راح اللي يشتري ب50,000 و100,000 ريال عماني وب20,000 ريال عماني، هذه تنصب كلها في المحافظة أو في الولاية أو في العائلة بالذات اللي هي محتاجة. ربما هذاك الشخص طبعا يشتري لبيت، هذاك الشخص يشتري لسيارة، هذاك الشخص، هذه كلها يسموه نمو اقتصادي أو رجع اقتصادي داخلي محيط بالعوائل أو بالعمانية. جميل. أيضا الشخص ربما من خلال هذا المبلغ كبير يشتري له بناية أو يفتح له مشروع ويوظف فيه. هي كلها في النهاية حلقة تدور ما بين
ما بين كيف تقدر تدور هذا المال. نعم. وهذه تحفيزات وتشجيع للمواطن أول شيء، وطبعا للمواطنين الخليجيين كيف أنهم يقدروا يضخوا أموالهم داخل السلطنة من خلال بيع وشراء. نعم. لا يخفى على الجميع أن الإبل بشكل عام هنها ركوبهن ولحمهن ولبنهن وبيعتن هن فرقات الهم كل شخص يعني. أكيد. فرقات الهم من أيام البادية ومن أول والآن. الحمد لله وهذا شكر لله أولا وأخيرا. بالضبط. أكيد. حجري ما شاء الله عليك دائما تسبقنا بهالإجابات وخلاص مثل ما يقولون نحط النقاط على الحروف. بس سؤالي الله يخليك وطول بعمرك، إن أنت ذكرت نقطة دول الخليج، يا ترى هل هذه النسخة يعني مستقطبة أحد من دول الخليج مشاركين في هذا المهرجان؟ بالنسبة للمشارك طبعا مفتوح من جميع دول الخليج. يشاركوا بوشهم ويحضروا بوشهم، وهذه مثل ما احنا نشارك عندهم طبعا في لما هم يدعون للمشاركة أيضا نشارك. طبعا من أبناء السلطنة تستوي مشاركة في أبو ظبي، وتستوي مشاركة أيضا في السعودية وفي الكويت وفي قطر، نمشي نشارك عندهم. أيضا إذا كان لنا نصيب طبعا هم اشتروا من عندنا، وإذا كان لهم هم نصيب وأيضا النصيب هم لما جوهن يشتروا. طبعا احنا أيضا المزاينة تقام في الباطن وتقام في صلالة وتقام في الوسطى في جميع محافظات السلطنة بشكل عام، وقائمين عليها بإشراف طبعا وزارة الرياضة وإشراف أصحاب السعادة المحافظين والاتحاد العماني. هم التوجيهات والمساندة والدعم من القطاع الخاص بكل أشكاله يعني. جميل. مسألة التمسك بهذه العادات العمانية اللي موجودة معنا منذ زمن بعيد، يعني يمكن على تطور مواقع التواصل الاجتماعي والتكنولوجيا وغيرها، في بعض الأشياء بدت إنها يعني تندثر خلاص، صارت ما موجودة. فالجميل إن هالموضوع يعني ما زال موجود لغاية اليوم. فكيف شفت الإقبال من الشباب يعني بشكل عام؟ بالنسبة لإقبال الشباب المشاركين أصحاب الإبل، أيوة المشاركين كثر طبعا، هم عددهم ودائما يجوك قبل الليلة أو يجوك أول الصبح، أكثر شيء قبل الليلة، لأن هذا بوش يحتاجن إلى رعاية ويحتاجن إلى اهتمام، لأنه بوش مزايد. أيوة. ممكن تشديها محافظة وتخليها 5 أيام 6 أيام. هذه دائما هو معان لها في مكان طيب ومكان زين، يحملها الصبح من هناك او يحملها المساء تبات هني، تصبح الصبح مشاركه، ما يتاخر على ان يخليها في نفس المكان، يشيلها الى مكانها في نفس اليوم. لكن اذا كتب النصيب وبتاعت ذاك التوقيت خلاص صاحبها الشاري الجديد هو اللي ينقلها. في مشاركه كثيره في قطاع الرئيس طبعا، والرئيس انتم عارفينه والكل يعرفه، وهذا ايضا في قوه وفي جمهوره كثير. ايضا الان ركض العرض وهذا قديم من ثالث الازمان. ايضا لجمهور ومحبينه من اول عمان الى اقصاها. الان ايضا مزاينه، وهي مزاينه ليست جديده، مزاينه من ايضا من سنوات طويله طبعا. كانت تدخل صناعات وتدخل افكار جديده في عالم الابل، وجزاهم الله خير القائمين على هذا الموضوع. هو كل من جاب فكره وكل من جاب لك دعمت هذه الفكره، وهذه راح تتطور ولها جمهور، هالجمهور كثير محبين الابل يعني. ما شاء الله. اكيد. الحجر خلينا ندخل الحين في المزاينه وفي الريس. عطنا معايير اختيار الفايز، على اي اساس يتم اختيار الفايز يعني؟ نعم هي هناك في لجنه مشكله، هذه اللجنه دائما تعبر عمان او تطوف عمان في كل المحافل. ومعروفين هذه اللجنه، وهذه اللجنه معتمده من قبل الاتحاد العماني، ربما يضاف عليهم شخص بالتشبيه وما شابه يعني، لكن هذه اللجنة مخصصة ومحايدة دائما. هذه اللجنة تنصف الجميع طبعا، وين ما كانت في الباطنة أو كانت في الداخلية أو كانت في الوسطى أو كانت في الظفارة أو كانت في الشرقية. هم نفس اللجنة. اللجنة عندهم معايير محدودة عليهم مواصفات هذه الناقة ناقة تطلع. أيضا هناك ربما كل ناقة لا تفرق كثير ما بين الناقة وختها، لأن هذه جمالية فيها كثير. لكن هم ايضا يمشوا على الطبع الحاشي، يمشوا على شكل الحاشي كل ذاك، اطول غارب للحاشي، افضل وجه امد شارب له الحاشي. ايضا العين كيف عين الحاشي هذه تكون طبعا، رموشه الحاشي، مركب الحاشي اذا كان ايضا ملاوح الحاشي من سواء كان من وراء او من قدام، مورك الحاشي، ذيل الحاشي، هذه كلها هم ياخذوا عليها نقاط ويوضعوها. ايضا يوف الحاشي من داخل وغاربه وصدره،
ايضا الحاشي جميل لكن ضعيف، ما ممكن انه ياخذ معيار، لكن اذا كان الحاشي سمين طبعه مطعوم زين منظف، حاشي فيه ملامح، طبعا ما يمسك بالاخطام من وجه الحاشي، دائما نحط رقبه خطام خفيف. هذا دور صاحب الابل. نعم، صاحب الابل كيف مدرب حاشي مخه يوم هو صغير. ايوه جميل. عناية كثير طبعا، لو عدينا عن هاي العنايه اللي يعتنوا بها جزاهم الله خير. وطبعا